حبس شوية وسمعني مزيان، حيت غادي نسولك سؤال خاصك تجاوبني عليه. واش عمرك سولتي راسك علاش حياتك ما كتبدلش؟ وعلاش كل نهار كيشبه النهار اللي قبله؟ كتفيق وكتمشي للخدمة وكترجع وكتنعس وكتعاود نفس الفيلم، ولكن الداخل فيك واحد الصوت كيقول نقدر نكون حسن، يعني ممكن نكون حسن ولا افضل من هاد اللحظة هادي، ولكن كتسكتو حيت ساهل تسكت داك الصوت، ولكن صعيب تواجه الحقيقة. هاد القناة فكرة وديع ما جاتش باش تهضر على النجاح من بعيد، جات باش تهضر معاك انت وجها لوجه. خليني نكون واضح معاك اكثر، راه ماشي الناس اللي دايرين بيك هما السبب، وماشي الظروف، وماشي الزمان. السبب الحقيقي هو القرار اللي ما خديتيهش، حيت القرار هو اصعب حاجة ياخذها الانسان. كاينين بزاف ديال الناس كيتسناو التشجيع، كيحسب ليهم راسهم راهم كيلعبوا كره، وكاين بزاف ديال الناس كيتسناو اللي يفهمهم، وكاين بزاف ديال الناس كيتسناو الفرصة، ولكن الفرصة كتجي من الحركة وماشي من الانتظار. واش عارف اشنو كيدير الانسان الناجح؟ كيدير خطوة وكيطيح وكيولي يوقف ويكمل، وانت كتحسب الخطوة 1000 مرة ومن بعد ما كدير والو. سمعني مزيان، راه الخوف ما غاديش يحيد، والشك حتى هو ما غاديش يحيد، وحتى الناس ما غاديش تسكت، ولكن القوي كيخدم رغم هاد الشي كامل. كاينين شي ناس دايرين بيك احسن منك ماديا، واحسن منك اجتماعيا، واحسن منك معنويا، ولكن ماشي من حيث هما خير منك، ولكن حيث هما بداو قبل منك، وانت مازال كتقول مازال خاصني نوجد راسي ومازال ما تعلمتش. راه التعلم كيجي مع الطريق وماشي قبل الطريق. راه ميمكنش انت مازال ما قبضتيش الطريق وباغي تتعلم. راه التعلم كيكون مع الاستمرار في الحركة، او الاستمرار في المشي، او الاستمرار في البحث، او الاستمرار في بزاف ديال الحوايج. يعني كتكون قابط واحد الطريق، يعني كتحرك، كدير واحد المجهود. خليني نسولك واحد السؤال صعيب. تخيل راسك الا بقى كل شيء كما هو في حياتك، فين غادي تكون بعد 5 سنين؟ نفس البلاصة، نفس الشكاوي، ونفس الندم. الندم صعيب، ولكن الندم مع المحاولة أرحم من الندم وما جربتيش. يعني نجرب واحد الحاجة وندم أحسن ما يجي واحد الوقت وندم وأنا ما جربت حتى حاجة. هذه هي الفكرة اللي بغيت نوصل لك. راه الله سبحانه وتعالى أعطاك عقل وأعطاك وقت وأعطاك فرصة أنك تبدل، ولكن قال إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يعني ما كاينش معجزة بلا حركة، وما كاينش تغيير بلا تعب، وما كاينش نجاح بلا صبر. هذه عقل عليها. إلا كنتي طايح دابا وراه الطيحة درس ماشي نهاية، وإلا كنتي مجروح راه جرحك يعلمك تحمي راسك، ماشي تهرب إلا حسيتي براسك وحيد. راه الطريق ديال التغيير غالبا غادي تكون بوحدك، ولكن صدقني راه النتيجة كتستاهل. نهار غادي تشوف راسك تبدل، هذاك هو النهار اللي غادي تحترم راسك، وهذاك هو النهار اللي غادي تقول الحمد لله ما حبستش. دابا بغيتك دير حاجة وحدة، قرر تحبس الأعذار، وقرر تحبس لوم الناس، وقرر تبدا بخطوة صغيرة. ولكن اليوم ما يهمش اشنو غادي تبدا، المهم تبدا. هذه رسالة من وادي عليك انت. فإلا كنتي باغي تبدل حياتك بصح وحسيتي بالكلام، راه هذا الفيديو ليك انت. نبغيك تفكر ديما فكرة صحيحة في وقت صحيح تقدر تبدل المصير كامل. دير اليقين في الله سبحانه وتعالى وبدا صفحة جديدة. كانت فكرة وديع، ونتشوفوا فيديو جديد.